سلام سلام، شنو احوالكم البنات؟ مرحبا بكم في قناتكم مانو لايف ستايل. اليوم جيتكم بالمنظر اللي مشاهي محلاه قهيوه. donc حبيت نجرب معاكم ماكينة القهوة هذه متاع فيليبس سانسيو. ياسر تحفونه. انا الحق نتاع ربي ما شريتهاش، انا راهي جاتني cadeau. Mais ال prix نتاعها حاصيلو ما بين 80 و 120 اورو. Donc انا جاتني cadeau من فرنسا الحق نتاع ربي. Donc ما نعرفش est-ce que موجودة في تونس والا لا، اما normalement تلقاوهم معناها الماكينات هذوما نتاع القهوة موجودين partout. الحاسيلو هذيك donc ال filtre نتاعها، donc اللي تحط فيها ال capsule، وهذيك وين باش تحط الكاس نتاعك والكل. تنجم انت والكبر نتاع الفنجان سواء تطلع فيه والا تهبط. وهذيا وين تصب donc الماء. هذه تنجم donc تخدم تعصر لك فنجان واحد والا زوز فناجل فرد وقت، انت وشنو donc تحب. انا كي باش نجربها معاكم باش نجربها بفنجان واحد donc اكاهو. Donc الاستعمال نتاعها ساهل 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 ساهل، ما اسهل شيء الى منها. قهوتها راهي بنينه وقويه. Donc انا donc les capsules اللي عندي الكل نتاع الاكسبريس والكل، ان شاء الله يا ربي نلقى شكون يبيع الكبسول نتاع الكابوتشينو، خاطر راهي زاده تعمل كابوتشينو والكل. به صبيت غاديكا كيما قاعدين تشوفوا الماء، وباش نحط donc ال capsule نتاعها. Donc انا donc الماكينة كي جاتني معاها 3 باكوات نتاع capsules، كل باكو فيه 60 كعبه. به نحطوها غاديكا. اذا كان باش نعملو زوز نولو نحطو كعبتين فوق بعضهم، مش كعبه واحدة اكاهو. ومن بعديكا باش ننزلو على الفلسه هذيكا ونخليو الماء حتى لين يسخن. طول ما هي هكاكا قاعدة تشعل وتمشي، معناها هكاكا تمشي وتجي، راهي مازالت تسخن في الماء. Il suffit الدورة ولات زرقاء كلها، معناها ما عادش هكاكا تعمل في الفلاش هذاك، معناها راهو الماء c'est bon سخن. وهكاكا تولي تحط الفنجان متاعك وتنزل سواء على بالنسبة لل bouton اللي على اليسار هذيك فنجان واحد، إذا كان باش نعمل فنجان واحد ننزل عليها هي، إذا كان باش نعمل زوز فناجل à la fois ننزل على ال bouton اللي من جهة اليمين. Donc voilà هذيك نزلت عليها، بعد كان نزلت على ال power هذيك ال bouton الوسطانية، وقاعدة هكاكا تهبط لي في القهوة نتاعي. Donc راهي بنينة قهوتها وقوية. Donc اللي يحبوا على اللي ما يحبوش القهوة قوية ما نتصورش كان باش تساعدهم، Mais راهي بنينة على الاخر. وهيك انت قاعدين تراو même حتى الموس عاملة موس وحدها. Donc حبيت نجربها معاكم ونشارك معاكم الماكينة هذيا. وكاهو البنات، نتمنى لو الفيديو اعجبكم واستحسن ونال رضاكم واستحسانكم. من هنا للوقت اللي باش نتقابلوا فيه في فيديو اخر، نقولكم نخليكم في وديعة ربي وفي حفظه وامانه. ما تنسونيش في ال like وفي ال commentaire وفي الجامات. Donc القناة تطلع بيكم بجاماتكم وبكومنتاراتكم. خلينا نرجعوا ال chaîne كيف ما كانت نوقفوها على ساقيها مرة واحدة أخرى بيكم انتوما حبيباتي. نحبكم برشا، دمتم في رعاية الله وحفظه.